طب احنا عايزين نسمع حاجه. انا مش خسران حاجه، تحبيني ما تحبنيش انا مش خسران حاجه. شوفي كتبت فيكي كام حاجه، لما عينيكي نادتني كتبت عيونها نادتني، ولما ضحكتي كتبت حسيتني، ولما مشيتي كتبت سابتني، ولما رجعتي كتبت حنتلي، ولما اخترتي الفراق اديني بكتب فيكي اخر حاجه. فانا مش خسران حاجه. بصي للصوره كويس، بصي للصوره كويس. انا كنت عاشق ما كنتش بهيس، ورسمت نفسي شاهن شاهي الحب، ورسمتك نفرتيتي، وزعت حروف اسمك على كل القصايد، زينت بيك العروض وانت اللي قفيتي، كنت مخليكي احلى من الورود، كنت مخليكي احلى من الورود، كنت برويكي بحروفي اديكي جفيتي. وانا شاعر لو ما كتبتش اموت. الشعر رزق زي التوت، فكان لازم اقطف حاجه اوصفك فرشايا، اوصفك قمرايا، كان لازم اوصف حاجه عشان القصيده من غير وصف وخيال اخر بلاده. وانا يا ساده في ساحه الشعراء فارس، بكتب من اولى في المدارس، فمش هقبل اعيش نعامه. وعشان قلوب العاشقين ملوك كتبتك في القصيده ملكه، مع اني عارف انك ربما تحتاج القصيدة لقافية حتى يصبح الشطر كالعلامة. فمن القوافي ما تنبئك بالرحيل، ومن القوافي ما ترغمك على الإقامة، ومن القوافي تعانقها الزهور، ومن القوافي تأباها القمامة. فحبك هين، قربك هين، بعدك هين، كل شيء هين، كل شيء جائز ما دام شعري في سلامة. فما تندميش انك هتكوني مجروحة في كل القصايد، واني تاني مش راح ازكيكي، واني هكتب فيكي كلام نقط حروفه راح تبكيكي. ابكي اندمي انك خدعت شاعر، والشاعر من غير قصايده ما يسويش حاجة. فانا مش خسران حاجة. الله عليك الله عليك. دي قصه حصلت لك بقى ولا ايه؟ اه معقول؟